اللهم إني أسألك صالح خازم متزلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانما وفي جميع الأحوال متوازنا اللهم وسلك صال من اشتدت فاقته وانزل بك عند الشداد حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم ازم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وزهر امرك وغلب جرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائه ساترا به صاحب امشب قسم یه بارم به اجبار نمیشینم شب جمعه کمیل بخونم نباشه حالش نمیام با همه وجودت کمیل بخون رفیق غزیر خاک بخوابیم صورتمون زیر خاک باشه حسرت بخوریم یه شب جمعه بگیم یا الله ولا لشیم من عملی القبیم بلحسن مبدلن غیرک لا اله سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من غبيم سترت وكم من فاضل من البلاء غلطه وكم من صار وغيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لا
لست أهلا له نشرتا اللهم هزم ظلم.